السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير جميعا. أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي موري كروشيه. النهاردة إن شاء الله في الفيديو بتاع النهاردة هنعمل مع بعض الشنطة اللي شفنا صورتها في أول الفيديو. شنطة جميلة جدا وشيك جدا، إن شاء الله يا رب تعجبكم، وطريقتها سهلة جدا والغرزة بتاعتها سهلة جدا، وإن شاء الله تنفذيها معايا بكل سهولة بالطريقة وبالخطوات اللي هنشوفها مع بعض. الغرزة بتاعتها اسمها غرزة البف المائلة. للناس اللي مش عارفة اسم الغرزة، من أشيك الغرز اللي احنا بنشتغل بيها شنط كروشيه، ومعظم الناس اللي بتشتغل الشنط الكروشيه بغرزة البف المائلة بتشتغلها بخيط الكليم. طبعا احنا عارفين ان خيط الكليم بيخلي شكل الشنطة جميل جدا وشيك جدا، بس للأسف بيبقى وزنها تقيل جدا. انا بصراحة ما بفضلش اشتغل بيه خالص، بفضل اكتر خيط المكرمية المصري، بيديني نفس الشكل برضو، بيبقى شكل الشنطة جميل جدا وشيك جدا، وفي نفس الوقت بيبقى وزنها خفيف. الشنطة الحمراء يا جماعة اللي احنا شفنا صورتها في اول الفيديو، انا كنت اشتغلتها بمقاسات صغيرة، مقاس البورتوفيه، وكنت عاملة لها ايد كروس عشان تتشال منها. النهاردة ان شاء الله هننفذ مع بعض نفس الشنطة بنفس الطريقة وبنفس الغرزة وبنفس الخطوات وبنفس نوع الخيط، خيط مكرمية مصري وسط. تمام، مع اختلاف بس المقاسات واللون. هكبر المقاسات النهاردة شوية وهشتغل باللون النبيتي بدل اللون الأحمر. هشتغل بخيط مكرمية مصري وسط زي ما قلت لكم. هشتغله بإبرة رقم 5 ألومنيوم، دي إبرة مناسبة ليه جدا. عندي المازورة بتاعتي عشان المقاسات، وهستخدم اكسسوارات ذهبي عشان اللون النبيتي. عندي سلسلة عشان ايد الشنطة، وعندي قفل، وعندي حلقتين صغيرين كده سهلة الفتح، ممكن استخدمهم وممكن لا حسب ما نشوف مع بعض واحنا شغالين. وعندي الولاعة عشان لو حبيت ألسع الخيط، وعندي إبرة التنظيف عشان أنضف الخيوط الزيادة، وعندي بطانة ستان. بصراحة هي المتوفرة عندي حاليا، طبعا انت البطانة حسب ما انت عايزة برضو، لو عايزة بطانة ستان، بطانة قطن مشجرة أو سادة حسب ما انت عايزة. أهم حاجة لونها يكون متوافق مع لون الخيط اللي انت هتشتغلي بيه. زي ما قلت لكم يا جماعة في الفيديوهات اللي قبل كده، احنا بنعرف الطريقة مع بعض وبعد كده بنطبق حسب المقاسات اللي احنا عايزينها، سواء مقاسات صغيرة أو مقاسات كبيرة. ممكن تشتغلي بالمقاسات الصغيرة بورتوفيه، ممكن تشتغلي بالمقاسات الكبيرة شنطة حسب ما انت عايزة، وحسب الألوان اللي انت حباها كمان، وحسب نوع الخيط اللي انت عايزة تشتغلي بيه مع الإبرة المناسبة ليه. أي خيط مناسب للشنط، بس يفضل ان الفتلة بتاعته تكون طرية عشان ما تتعبكيش في الشغل. زي ما هنشوف مع بعض غرزة الباف المائلة، بنلف الخيط على الإبرة كذا مرة في الغرزة الواحدة، فلو كان الخيط ناشف هيتعبك في الشغل جامد، يفضل ان الفتلة بتاعته تكون طرية. ويلا بينا نبدأ على طول ونشوف هنشتغل الشنطة بتاعتنا ازاي. هبدأ اعمل يا جماعة سلسلة البداية بمقاس عرض الشنطة اللي انا عايزاه. انا هعوز عرض الشنطة بتاعي 23 سنتي، فانا بعمل كده بسم الله، بسيب زي 10 سنتي او 15 سنتي من بداية الخيط، وبعمل عقدة بداية، وبعدين بشتغل عدد من السلاسل. اهم حاجة يكون عدد فردي زي ما اتفقنا، لان غرزة الباف عايزة سلاسل البداية عدد فردي. بشتغل كده 1 بسم الله، 2 3 4، هكمل كده لحد ما اوصل للمقاس بتاعي 23 سنتي، وهرجع اقول لكم انا اشتغلت كام سلسلة. 23 سنتي يا جماعة زي ما احنا شايفين طلع معايا 25 سلسلة، وده العدد اللي انا عايزاه، عدد فردي. تمام، زي ما اتفقنا عايزين عدد فردي 23 سنتي بالظبط، 25 سلسلة. فانا هعمل ايه بعد كده؟ هبدأ ارتفع سلسلة كمان اللي هي ارتفاع غرزة الحشو، وهبدأ ارجع على 25 سلسلة بتوعي ب25 غرزة حشو. بسحب خيط بقى معايا لفتين، بسحب واطلع من اللفتين مع بعض، دي اول غرزة حشو. بدخل كده في الحلقة الخلفية للسلسلة، بسحب خيط بقى معايا حلقتين على الإبرة، بسحب واطلع من الحلقتين. للناس اللي مش عارفة غرزة الحشو، بدخل بسحب خيط بقى معايا حلقتين، بسحب واطلع من الاتنين. هشتغل بنفس الطريقة على 25 سلسلة اللي انا بدأت بيهم، 25 غرزة حشو لحد ما اوصل لأول سلسلة انا اشتغلتها، ونرجع نكمل مع بعض. كده انا اشتغلت 25 غرزة حشو زي ما احنا شايفين على 25 سلسلة. هنبدأ بقى نشتغل الغرزة بتاعتنا اللي هي غرزة الباف المائلة، اول سطر فيها. ببدأ ارتفع سلسلتين، 1 2 اللي هو ارتفاع نص عمود. انا هشتغل يا جماعة مع غرزة الباف غرزة نص عمود. تمام، في ناس بتشتغلها غرزة عمود وفي ناس بتشتغلها غرزة حشو، فانا بفضل غرزة نص عمود عشان الارتفاع بتاعها وسط بين الاتنين. غرزة الحشو لو اشتغلتها بتبقى كاتمة الغرزة خالص معايا، وتبقى ضيقة وبتوجع الايد في الشغل بصراحة. وغرزة العمود في نفس الوقت برضو بتبقى واسعة، وممكن تبين لي البطانة من تحت الشغل، الغرز فيها بتبقى واسعة. فانا هشتغل بنص عمود، خير الامور الوسط. ارتفعت سلسلتين، ارتفاع غرزة نص عمود، بلف الشغل بتاعي. تمام، انا عندي 25 غرزة، هشتغل كده بالتناوب، واحدة غرزة باف وواحدة غرزة نص عمود، بس هبدأ اشتغل نص عمود الاول زي ما هنشوف مع بعض. انا عندي اول غرزة اللي تحت الارتفاع دي بسيبها،
وبروح على تاني غرزة وبلف الخيط بتاعي وبدخل بعمل غرزة نص عمود، بسحب خيط بقى معايا 3 لفات، بسحب وبطلع من ال3 لفات مع بعض زي ما احنا شايفين كده. بعد كده برجع على الغرزة اللي انا فوتها الاولى دي، انا معايا لفة على الابرة، بدخل في الغرزة وبسحب خيط بقى معايا لفتين، بلف الخيط على الابرة وادخل في نفس المكان بسحب خيط تاني بقى معايا 4 لفات، بلف الخيط على الابرة وبدخل تالت مرة بسحب بقى معايا 6 لفات، وبلف الخيط تاني رابع مرة وبدخل في نفس الغرزة بسحب خيط بقى معايا 8 لفات. انا هعمل 4 لفات يا جماعة عشان الخيط بتاعي وسط، انت ممكن تعمليها حسب ما انت عايزة. لو الخيط بتاعك سميك بتعملي 3 لفات بس، لو الخيط رفيع بتعملي 5 لفات او 6 لفات حسب ما انت عايزة وحسب حجم الغرزة اللي انت عايزاه. انا حبيت ان انا اعملها 4 لفات زي ما شفنا مع بعض، بقى معايا 8 حلقات على الابرة او 8 لفات، بسحب خيط وبطلع من 8 لفات مع بعض كده مرة واحدة. تمام، وبعدين بقفل عليهم بغرزة منزلقة. هسلك بس الخيط اهو، سحبت طلعت من ال8 لفات وبعدين بقفل عليهم كده بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. شايفين الحلقة دي اللي هي بتاعة المنزلقة اللي انا قفلت بيها دي اللي انا هشتغل فيها السطر التاني، هشتغل غرزة البف في السطر التاني مع غرزة البف دي في الحلقة اللي انا عملتها دي. تمام، بعد كده بلف الخيط على الابرة، بفوت الغرزة اللي عليها الدور تحت وبروح على الغرزة اللي بعديها بعمل غرزة نص عمود، بسحب خيط بقى معايا 3 لفات، بسحب واطلع من 3 لفات مع بعض. دي غرزة النص عمود يا جماعة للناس اللي مش عارفة. بعد كده هرجع للغرزة اللي انا فوتها عشان اعمل غرزة البف. معايا حلقة على الابرة، بدخل في الغرزة بسحب خيط بقى معايا حلقتين، بلف الخيط على الابرة وبدخل تاني بسحب خيط بقى معايا 4 حلقات او 4 لفات، بلف الخيط وانزل تالت مرة بسحب بقى معايا 6 لفات على الابرة، وبلف الخيط رابع مرة وبسحب بقى معايا 8 لفات على الابرة زي ما احنا شايفين كده. بسحب الخيط بتاعي وبطلع من ال8 لفات مع بعض وبعدين بقفل عليهم بغرزة منزلقة. شايفين الحلقة دي اللي انا هشتغل فيها غرزة البف في السطر اللي جاي السطر التاني. تمام، يبقى انا هشتغل السطر التاني مع غرزة الباف وغرزة باف وفوق غرزة نص عمود وغرزة نص عمود زي ما هنشوف مع بعض. بعد كده بلف الخيط على الابرة، بفوت غرزة اللي عليها الدور وبروح على اللي بعديها بعمل غرزة نص عمود، برجع تاني للغرزة اللي انا فوتها، معايا لفة على الابرة، بدخل بسحب خيط بقى معايا لفتين، باخد خيط على الابرة وبنزل بسحب خيط تاني بقى معايا 4 لفات، باخد خيط على الابرة وبنزل بسحب تالت بقى معايا 6 لفات، باخد خيط على الابرة وبنزل بسحب رابع مرة بقى معايا 8 لفات. 8 لفات زي ما احنا شايفين كده، بسحب الخيط وبطلع من ال8 لفات كلهم مرة واحدة وبعدين بقفل عليهم بغرزة منزلقة. بكرر تاني، بلف الخيط على الابرة، بفوت الغرزة اللي عليها الدور وبروح على اللي بعديها بشتغل فيها غرزة نص عمود. تمام، بعدين برجع للغرزة اللي انا سبتها، بدخل معايا اللفة اللي على الابرة دي، بدخل بسحب خيط بقى معايا لفتين، باخد خيط على الابرة وبنزل بسحب خيط تاني بقى معايا 4 لفات، باخد خيط على الابرة وبنزل بسحب تالت مرة بقى معايا 6 لفات، باخد خيط على الابرة وبنزل بسحب رابع مرة بقى معايا 8 لفات، بسحب الخيط واطلع من ال8 لفات مع بعض زي ما احنا شايفين، وبعدين بقفل عليهم بغرزة منزلقة. شايفين الشكل بدأ يبان معانا في الغرزة. بكرر لحد اخر السطر يا جماعة، يبقى انا بشتغل بالتناوب كده، واحدة غرزة باف وواحدة غرزة نص عمود، بس ببدأ بنص عمود الاول زي ما احنا شايفين، بلف الخيط، بفوت غرزة الباف اللي انا هشتغل بيها فيها الباف دي وبروح على اللي بعديها بشتغل نص عمود الاول، وبعدين برجع على الغرزة اللي انا فوتها بشتغل فيها غرزة الباف، بدخل بسحب خيط بقى معايا لفتين، بعدين بلف خيط على الابرة وبدخل اسحب خيط تاني بقى معايا 4 لفات، بلف خيط على الابرة وبدخل اسحب خيط تاني تالت مرة بقى معايا 6 لفات، بلف الخيط على الابرة وبدخل بسحب خيط رابع مرة بقى معايا 8 لفات، بسحب وبطلع من ال8 لفات مع بعض زي ما احنا شايفين كده، وبعدين بقفل عليهم بغرزة منزلقة، وبكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر. نوصل لاخر السطر ونشوف هنكمل ازاي مع بعض. انا كده يا جماعة وصلت اخر السطر، باقي عندي 3 غرز، اخر 3 غرز. طبعا الغرزتين اللي قبل الاخيرة دولت هشتغل فيهم الغرزة بتاعتنا.
ببدأ اعمل نص عمود، بفوت الغرزة دي وبدخل في اللي بعديها بعمل نص عمود، وبعدين برجع على الغرزة اللي انا فوتها بعمل غرزة الباف. ادي اول سحبة، تاني سحبة، التالتة، الرابعة. بقى معايا ال8 لفات على الابرة، بسحب وبطلع منهم ال8 وبقفل عليهم بغرزة منزلقة، وباقي عندي اخر غرزة بعمل فيها غرزة نص عمود. زي ما اتفقنا، ارتفعنا في الاول سلسلتين وبعدين في الاخر بقفل بالنص عمود زي ما احنا شايفين. يبقى انا السطر بتاعي هيبقى كده، برتفع في اول السطر غرزتين سلسلة، ارتفاع نص عمود، وبنهي السطر بتاعي بغرزة نص عمود. وطبعا في النص زي ما شفنا غرزة الباف وغرزة نص عمود بالتناوب. ال25 سلسلة اللي انا بدأت بيهم او المقاس بتاعي طلع عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 غرزة باف. تمام. طبعا انتي حسب المقاس بتاعك هيطلع معاكي عدد الغرز. هنبدأ السطر التاني، نرتفع سلسلتين، ارتفاع غرزة نص عمود، وبلف الشغل بتاعي. انا عندي بقى على كل غرزة باف انا عملتها بيبقى فيه 3 سلاسل كده، يا رب يكونوا باينين. 1 2 3، اللي بعديها 1 2 3. انا هشتغل على سلسلتين بس. على الاولى اللي هي غرزة الباف، فاكرين المنزلقة اللي انا قلت لكم هنشتغل فيها اهي، اللي هي اول واحدة، وبسيب اللي بعديها دي ماليش دعوة بيها خالص، وبروح على غرزة نص عمود بعمل نص عمود. تمام. يبقى انا بلف خيطي بعد ما ارتفعت السلسلتين اول السطر، بلف خيطي، بفوت اول واحدة دي اللي هي غرزة الباف، واللي في النص اللي بعدها، وبروح على التالتة اللي هي غرزة نص عمود بعمل عليها نص عمود. تمام. بعد كده برجع على غرزة الباف تاني اللي هي الحلقة دي بشتغل فيها غرزة الباف، بدخل كده بسحب خيط، بقى معايا لفتين، بلف الخيط على الإبرة وانزل اسحب خيط تاني من نفس المكان، بقى معايا 4 لفات، بلف الخيط تالت مرة وبنزل في نفس الغرزة بسحب خيط، بقى معايا 6 لفات، بلف الخيط رابع مرة وبنزل في نفس المكان بسحب خيط، بقى معايا 8 لفات على الإبرة زي ما احنا شايفين كده. بسحب الخيط وبطلع من ال8 لفات مع بعض مرة واحدة، وبعدين بقفل عليهم بغرزة منزلقة. وطبعا الحلقة دي اللي انا هشتغل فيها السطر اللي جاي غرزة الباف، خليكم فاكرين. بعد كده هروح على الغرزة التانية، عليها برضو ال3 سلاسل زي ما احنا شايفين. ادي اول واحدة اللي هي غرزة الباف اللي انا هشتغل فيها الباف، واللي في النص دي ما بشتغلش فيها خالص. والتالتة اللي هي غرزة النص عمود بدخل اعمل عليها نص عمود، بلف خيط على الابرة وبفوت غرزة الباف واللي في النص، وبروح على التالتة بشتغل على نص عمود نص عمود. بعد كده برجع لغرزة الباف اهي الحلقة بتاعتها اللي هي المنزلقة، بدخل كده في الحلقة دي بسحب خيط، ادي اول مرة، وكمان تاني مرة، وكمان تالت مرة، وكمان رابع مرة. يبقى كده كونت ال8 حلقات. مش عارفة هي معلقة معايا 4 ليه. 8 حلقات على الإبرة، معلش أنا أسفة. وبعدين بقفل عليهم بمنزلقة. كونت عندي الحلقة دي اللي أنا هشتغل فيها غرزة الباف في السطر اللي جاي. تمام كده عملت غرزتين، بلف الخيط على الإبرة وبروح على الغرزة التالتة. عندي ال3 سلاسل اهم، 1 2 3. بفوت أول واحدة اللي هي الحلقة بتاعت غرزة الباف اللي أنا هشتغل فيها الباف، وبفوت اللي في النص اللي انا ما بشتغلش فيها خالص، واروح على غرزة نص عمود اللي هي التالتة وبعمل غرزة نص عمود. بعد كده برجع على الباف اللي هي الحلقة دي او الغرزة دي، بشتغل غرزة الباف بتاعتي، بسحب ال4 سحبات بتوعي اهو، 3 4. كونت عندي ال8 لفات اللي على الإبرة، بسحب الخيط وبطلع من ال8 لفات مع بعض مرة واحدة، وبعدين بقفل عليهم بغرزة منزلقة. كده عملت 3 غرز يا جماعة زي ما احنا شايفين، الشكل بدأ يبان معانا كده. بكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر. هكرر كده واوصل لاخر السطر ونرجع نشوف هنكمل ازاي. انا كده وصلت اخر السطر يا جماعة زي ما احنا شايفين. بقى عندي اخر غرزة، عندي برضو 3 حلقات اهمت. بدخل تحت الحلقة التالتة وبعمل غرزة نص عمود، وبعدين برجع عن الحلقة الاولى اللي هي غرزة الباف دي، بعمل غرزة باف الاخيرة في السطر. 1 2 3 4. بقى معايا ال8 حلقات بسحب او ال8 لفات بسحب واطلع منهم، بقفل عليهم بمنزلقة. وبعدين عندي الارتفاع بتاعي اللي هو بتاع السطر الاول، الارتفاع اللي هما السلسلتين،
بلف الخيط كده وادخل في الفراغ اللي في الارتفاع، ما بدخلش في سلاسل ولا حاجه، في الفراغ بس. وبعمل غرزه نص عمود بنهي بيها السطر زي ما احنا شايفين كده. برتفع سلسلتين عشان السطر الجديد. زي ما احنا شايفين كده بدأت الغرزه شكلها يبان معانا، شكلها جميل جدا يا جماعه. هي معلش هي مرهقه شويه، بس النتيجه بتبقى مرضيه جدا يعني. زي ما احنا شايفين كده عملنا سطرين. بنفس الطريقه هرتفع السطر الجديد سلسلتين اللي هما ارتفاع نص عمود، وبلف الشغل بتاعي وببدأ اشتغل على كل غرزة بف زي ما احنا عارفين غرزة بف، وعلى كل نص عمود نص عمود لحد ما اوصل للاخر. بقفل السطر بتاعي بغرزة نص عمود. انا هرتفع كده بالشغل بالقطعة دي لحد ما اوصل لطول القطعة اللي انا عايزاه، وهرجع لكم انا اشتغلت كام سطر وكام سنتي. انا كده اشتغلت يا جماعة 28 سطر من غرز البف زي ما احنا شايفين كده، وهنشوف المقاس برضو مع بعض. المقاس 42 سنتي زي ما احنا شايفين كده بالظبط برضو اهو، 42 سنتي. طبعا انت تشتغلي المقاسات اللي انت عايزاها زي ما اتفقنا. ده وش الشغل عندي زي ما احنا شايفين الجنب النظيف ده. ولو قلبت كده الجنب التاني ده ظهر الشغل. طبعا انتوا عارفين ان خيط المكرمية عبارة عن شلات وفيه وصلات كتير جدا، فانا من اول شلة بخلصها في الشغل بحدد لنفسي الجنب اللي انا هعمله ظهر والجنب اللي انا هعمله وش زي ما احنا شايفين كده. ده الجنب اللي هو ظهر الشغل بتاعي اللي فيه الوصلات ده. طبعا انا بنضف الوصلات دي كويس جدا، ولو انتي هتحطي بتاعنا طبعا للشنطة وهتخبي الوصلات دي فبتعقديها عقد جامدة خالص عشان ما تفكش مع الاستعمال زي ما انتوا شايفين كده. ما بشتغلش على الخيط وخلاص، لا لازم اعقدها عقد جامدة، وساعات كمان بخيطها بخيط العادي والابرة كمان عشان اثبتها، وبلسعها بالولاعة. تمام. فانا كده خلصت القطعة الكبيرة بتاعتي خلاص. هنبدأ نبروزها بغرز حشو زي ما نشوف مع بعض. دي اخر غرزة انا اشتغلتها. طبعا ده اخر سطر انا اشتغلته كنت رايحة بيه كده. بنهي السطر ده بغرزة النص عمود. السطر اللي قبليه انا كنت رايحة كده الاتجاه ده، كنت بدأته بارتفاع سلسلتين اللي هو ارتفاع غرزة النص عمود. يبقى انا كل السطور عندي هتبقى غرزة سطر فيه غرزة نص عمود، وسطر فيه الارتفاع اللي هو سلسلتين، وهكذا لحد اخر القطعة اللي انا شغالاها. سطر فيه نص عمود اللي انا نهيت بيه، وسطر فيه الارتفاع اللي هما السلسلتين اللي انا بدأت بيهم السطر اللي كده. فانا عندي اخر حاجة في السطر هنا اللي انا قفلت بيه اللي هو اخر سطر اشتغلته غرزة نص عمود، هعمل عليها غرزتين حشو في نفس المكان عشان بتبقى واسعة معايا شوية. وهاجي على السطر اللي تحتيه ده فيه الارتفاع اللي هما السلسلتين، هعمل غرزة واحدة عشان بيبقى ضيق شوية. والسطر اللي بعديه غرزة النص عمود واسعة شوية هعمل عليها غرزتين حشو في نفس المكان. واللي بعديه اللي هو الارتفاع السلسلتين بعمل غرزة حشو واحدة، وبستمر بنفس الطريقة. طبعا انتي حسب ما انت شايفة الشغل معاكي، لو انت شايفة ان الطريقة دي واسعة في الغرز بتاعة الحشو فبتعملي على النص عمود غرزة، وعلى الارتفاع غرزة، على النص عمود غرزة، وعلى الارتفاع غرزة، وبتستمري بنفس الطريقة. لو لقيتيها ضيقة معاكي بتعملي غرزتين على النص عمود وغرزتين على الارتفاع، مفيش مشكلة حسب ما يطلع معاكي الشغل بتاعك مظبوط. فانا هستمر برضو بنفس الطريقة. على النص عمود بعمل غرزتين حشو، وعلى الارتفاع بعمل غرزة واحدة اهو. زي ما انتم شايفين كده الشغل ظابط معايا، فانا هستمر بالطريقة دي. هستمر كده لحد ما اخلص الجنب ده، وبعدين نرجع نشوف هنعمل ايه في الزاوية دي. انا كده اشتغلت يا جماعة زي ما قلت لكم غرز حشو كده على الجنب ده لحد ما وصلت للزاوية دي. بلف كده، ببدأ اشتغل هنا كمان في الزاوية دي كمان غرزة مع الغرزة الأخيرة. وده خيط البداية باخده معايا تحت الشغل. انا عندي هنا سلسلة البداية، ده الجنب اللي فيه سلسلة البداية اللي انا بدأت بيه الشغل خالص، وبعدين اشتغلت عليها سطر من غرز الحشو. فانا هشتغل البرواز على السطر بتاع غرز الحشو كله عشان عايزة البرواز اللي هنا يبقى شبه البرواز اللي هنا بالظبط. انا لو اشتغلت على سلسلة البداية بس فهيبقى في فرق هنا في البرواز، شكل مختلف عن الجنب ده. انا عايزة البرواز في كل الاربع جوانب زي بعضه بالظبط. فانا ببدأ اشتغل على سطر غرز الحشو اللي انا بدأت بيه الاول ده، هشتغل البرواز عليه كله. عندي السطر كله غرزة بف وغرزة نص عمود، فانا بدخل كده في قاع الغرزة من تحت غرزة النص عمود بعمل غرزة حشو، وتحت غرزة البف بعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. وباخد سطر الحشو كله تحت الشغل بتاعي، سطر الحشو اللي انا بدأت بيه اللي هو بعد سلسلة البداية. زي ما احنا شايفين كده بدأ الشكل يبقى هنا زي هنا بالظبط.
وبكرر كده على كل الغرز لحد ما اوصل لاخر السطر اهو. بدأ الشكل كده يبان معايا اكتر، الشكل ده زي الشكل ده بالظبط. هخلص كده لحد ما اوصل للزاوية التانية ونشوف هنكمل ازاي. انا كده وصلت يا جماعة، خلصت السطر ده كده اللي كان فيه سلسلة البداية، وصلت للزاوية التانية. هعمل فيها 3 غرز برضو مع بعض عشان تبقى زي دي، زي الجنب الاولاني ده، الزاوية الاولانية. بدخل كده بعمل 1 2 3، وبعدين عندي برضو نفس الطريقة زي ما كان في الجنب ده. عندي نص عمود وارتفاع سلسلتين، نص عمود وارتفاع، نص عمود وارتفاع، اللي هما السلسلتين. بدخل في النص عمود بعمل غرزتين حشو مع بعض زي ما قلت لكم عشان بيبقى واسع شوية. وفي الارتفاع اللي هما السلسلتين اللي هما بداية كل سطر بعمل غرزة حشو واحدة، وبكرر بنفس الطريقة على النص عمود غرزتين حشو، وعلى السلسلتين غرزة حشو واحدة بنفس الطريقة كده زي ما احنا شايفين. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اخلص الجنب ده واوصل للزاوية دي ونرجع نكمل مع بعض. انا كده خلصت يا جماعة الضلع ده كمان ووصلت للزاوية دي. ده اخر ضلع عندي اللي هو اخر سطر انا اشتغلته في غرز الباف. زي ما قلت لكم في اول سطر اشتغلناه، كل غرزة عندي من غرز الباف بيتكون عليها 3 سلاسل كده زي ما احنا شايفين، 3 حرف في كده، يا رب يكون واضح. ادي واحدة وادي واحدة وادي واحدة. تمام. الاولى ديت اللي هي نص عمود، والاتنين اللي فوق غرزة الباف دول. تمام. انا هشتغل على 2 بس عشان العدد بتاعي يبقى مظبوط زي الجنب اللي انا بدأت بيه هنا. تمام. واحدة انا بدأت بسلسلة بداية وبعدين اشتغلت سطر من غرز الحشو، وبعد كده اشتغلت بالتناوب واحدة نص عمود وواحدة باف. تمام. فانا هنا طالع لي فوق الغرزة 3 غرز زي ما احنا شايفين او 3 سلاسل كده. لو اشتغلت على ال3 سلاسل مع بعض غرز حشو هيبقى العدد هنا في الجنب ده زيادة عن الجنب التاني. فانا هشتغل على غرزتين بس، كل غرزة من دول غرزة باف من دول هشتغل عليها غرزتين حشو زي ما هنشوف مع بعض. فانا عشان اعمل القلبة بتاعت الزاوية اللي هنا دي بعمل ايه؟ عندي راس الغرزة اخر غرزة معايا في الجنب ده هنا فوق حرف الفي ده، بسيبه بدخل في حرف الفي اللي هو في وش الغرزة من قدام. بدخل كده الفتلة اللي قدام والفتلة اللي ورا وبسحب خيط وبعمل غرزة حشو عشان اقلب كده الزاوية دي. تمام. وبعدين بدخل هنا بفوت الغرزة دي وبدخل فوق غرزة الباف. عندي غرزتين سلسلة باينين اهم بشتغل فيهم غرز حشو. ادي 1 ادي 2. عندي برضو الغرزة التانية في غرزة في النص اهيت اللي هي في الحتة الواطية دي هفوتها وهدخل على غرزة الباف. الاتنين اللي عاليين دول هشتغل غرزتين حشو 1 2. هستمر بنفس الطريقة بفوت الغرزة اللي هنا دي اللي بين الغرزتين او السلسلة اللي بين الغرزتين وبشتغل على الاتنين اللي عاليين دول. ادي 1 2. بفوت الغرزة اللي هنا في الجنب الواطي اللي هي بين غرزة الباف دي والغرزة الباف دي، في سلسلة كده واطية تحت كده بفوتها وبشتغل على الغرزتين السلسلة اللي هما ظاهرين عندي دول اهي. رب يكون واضح في التصوير. بس عندي هنا سلسلة واطية كده في الجنب الواطي ده، وعندي 2 في العالي بشتغل على الاتنين اللي في العالي دول بس، وبفوت السلسلة اللي هي بين الغرزتين اللي بتبقى نازلة تحت شوية دي. هكمل كده لحد اخر السطر ونرجع نشوف هنكمل ازاي مع بعض. انا كده وصلت لاخر السطر يا جماعة، اخر الجنب ده. هقفل ازاي بقى؟ عندي اول غرزة في البرواز اللي انا بدأت بيها دي غرزة الحشو، بدخل تحت راس الغرزة كده تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبعمل غرزة حشو. تمام. دي اخر غرزة عندي في الجنب اللي انا اشتغلت فيه اخر سطر من غرز الباف. انا في القطعة بتاعتي اللي انتوا شايفينها دي الجنب ده اللي هو كان فيه سلسلة البداية هعمله قلاب للشنطة واحط فيه القفل. تمام. والجنب اللي انا خلصت منه الشغل ده هيبقى الجزء اللي عليه القلاب، اللي عليه القطعة التانية من القفل اللي هي بيركب فيها القفل من فوق. انا هقص الخيط بتاعي وهقول لكم عدد الغرز اللي انا اشتغلتها قد ايه. نقص الخيط كده بالولاعة وهثبت كده، هسحب من الحلقة اللي كانت على الإبرة عشان اثبت الشغل بتاعي. تمام. بعد كده هنضف طبعا في الزيادة دي في ظهر الشغل
واثبتها كويس. انا عدد الغرز عندي في كل جنب من الجناب الطويله دي 43 غرزه، عشان انت لو شغاله معايا بنفس عدد الغرز. الجنب ده 43 والجنب ده 43، والجنب ده كان بدأنا بيه ب25، زاد معايا غرزه بقى 26، والجنب ده 26. يبقى انا كده عدد الغرز عندي متساويه في كل جنبين قصاد بعض. وانا كده خلصت القطعه الكبيره زي ما احنا شايفين كده. هبدأ انضف الخيوط دي كلها والسعها بالولاعه، ونجيب الخيط ونشوف هنعمل الجناب ازاي. لضمت انا الخيط كده بتاع النهايه ده في ابره التنظيف. ببدأ ادخل كده تحت الغرز كده كلها عشان اداري الشغل بتاعي، وبالراحه كده عشان الشغل ما يوسعش مني، الغرز ما توسعش زي ما احنا شايفين كده. ببدأ ادخل تحت غرز البف دي بالراحه كده، واثبت الخيط كويس جدا يا جماعه. اهم حاجه الفينش بتاع الشغل والتقفيل، عشان مع الاستعمال مثلا لو اتغسلت ولا حاجه برضو ما تفكش. زي ما احنا شايفين كده. هكمل كده لحد ما اخلص الفتله اللي معايا، ودولت خلاص انا عامله لهم عقده جامده خالص، وهثبتهم برضو وهلسعهم بالولاعه. خلاص كده ونرجع نشوف هنكمل مع بعض ازاي. انا كده خلصت يا جماعه، نضفت الخيوط كلها زي ما احنا شايفين كده، بقى شكلها اهوت زي ما احنا شايفين. طبعا كل ده هيتدرى تحت البطانه. دلوقتي خلاص القطعه دي خلصت معايا تمام. فانا عايزه اعمل الجناب. هعمل الجناب ازاي وهحدد غرز الجناب ازاي والعرض والطول زي ما هنشوف مع بعض. بجيب القطعه دي كده وبعمل معاينه كده، بشوف كده انا هعمل الشنطه بتاعتي القلاب بتاعها قد ايه زي ما احنا شايفين كده، والجزء بتاع الشنطه قد ايه اهو. ببص كده وبجيب القفل برضو بحطه علشان اشوف هحط القفل فين مكانه بالظبط زي ما احنا شايفين كده. بظبط اشوف الشنطه بتاعتي هيبقى الاطوال بتاعتها قد ايه بالظبط. انا عايزاها عريضه عايزاها طويله زي ما انت عايزه زي ما احنا شايفين كده. وبحط القفل كده عشان اشوف برضو احدد مكانه. وبعد كده على هذا الاساس بحدد الجناب بتاعتي. هشوف العرض بتاعها كام غرزه والارتفاع برضو بتاعها كام سطر من الغرز زي ما احنا شايفين كده. خلاص كده انا عرفت هعمل قد ايه. هبدأ اجيب الخيط بتاعي، هجيب الخيط واجيب الابرة. انا هبدأ اشتغل الجناب بتاعتي خمس غرز سلسلة. هبدأ بيهم. هعمل كده عقدة بداية، بسيب زي 15 سنتي او 10 سنتي من الخيط، وبعمل كده بسم الله عقدة بداية عادي. هشتغل 5 غرز سلسلة، 1 2 3 4 5. وبعدين هعمل كمان واحدة ارتفاع غرزة الحشو 1. وبعدين برجع على ال5 سلاسل بشتغل 5 غرز حشو 1 2 3 4 5. بقى كده انا عندي العرض بتاعي 5 غرز حشو. وهبدأ ارتفع بقى حسب الارتفاع اللي انا عايزاه. برتفع سلسلة اللي هو ارتفاع غرزة الحشو، وبلف الشغل بتاعي وبشتغل على كل غرزة غرزة 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين كده. هبدأ اكمل كده لحد ما اوصل للارتفاع اللي انا عايزاه، وهرجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. انا كده اشتغلت يا جماعه 12 سطر من غرز الحشو، وبدأت بسلسله 5 سلاسل، وبعدين ارتفعت واحده ورجعت بغرز الحشو زي ما شفنا. وكل سطر ببدأ برتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، وبعمل 5 غرز حشو. وبعدين استمريت لحد ما عملت 12 سطر زي ما احنا شايفين كده. هبدأ ابروز القطعه دي بغرز حشو برضو من الجناب. بسحب الخيط كده، عندي اخر غرزه عملتها هنا حرف الفي بتاعها فوق كده، بسيبه بروح على حرف الفي اللي هو في وش الغرزه ده، وبدخل كده تحت الفتله اللي في الوش وبعدين الفتله اللي ورا، وبطلع بالخيط وبعمل غرزه حشو. وبعد كده بشتغل على كل سطر بقى غرزه حشو زي ما احنا شايفين كده. على كل غرزه غرزه او على كل سطر غرزه زي ما احنا شايفين كده. هشتغل لحد ما اوصل الزاويه دي كده ونشوف هنعمل فيها ايه. انا كده وصلت لاخر سطر يا جماعه، بعمل كده اخر غرزه تمام، وبدخل في نفس المكان كمان بعمل كمان غرزه، يعني الزاويه دي بعمل فيها غرزتين حشو مع بعض
وبرجع على الثلاث غرز اللي في النص دول بعمل عليهم 1 2 3 3 غرز حشو. وصلت للزاوية التانية اللي هي الغرزة رقم 5، بعمل برضو فيها غرزتين حشو في نفس المكان، وباخد الخيط بتاع البداية معايا تحت الشغل اهو زي ما احنا شايفين كده، وبرجع تاني بنفس الطريقة على السطور من الجنب التاني، كل سطر بعمل عليه غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. هستمر كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل للاخر هنا ونرجع نكمل مع بعض. انا كده وصلت اخر غرزة يا جماعة، بعملها تحت اول غرزة في الضلع ده كده، بدخل كده تحت راس غرزة الحشو وبسحب خيط وبعمل اخر غرزة حشو في البرواز بتاعي زي ما احنا شايفين كده بقى شكل الجنب ده. فانا هبدأ اعمل الجنب التاني بنفس الطريقة، هبدأ برضو ب5 سلاسل وبعدين بعمل واحدة ارتفاع، وبعدين برجع على ال5 سلاسل بشتغل 5 غرز حشو زي ما شفنا، وكل سطر برتفع سلسلة وبشتغل 5 غرز حشو لحد ما اوصل بعمل 12 سطر زي ما اشتغلنا بالظبط بنفس الطريقة. ما ننساش يا جماعة السلسلة بتاعة الارتفاع مهمة جدا عشان شكل الشغل بتاعي يبقى مظبوط. فانا هعمل الجنب التاني زي ما بنفس الطريقة كده ونرجع نشوف هنكمل ازاي. انا كده اشتغلت يا جماعة الجنب التاني زي الجنب الاول بالظبط زي ما شفتوا كده. عدد الغرز في كل جنب 31 غرزة، الغرز كده في الثلاث اضلاع دول 31 غرزة تمام. والخيط بتاع البداية اخدته تحت الشغل، هقص الحتة الزيادة دي، وهنا برضو نفس الطريقة كمان زي ما احنا شايفين كده. طبعا ما بقصش الخيط بتاع الشغل ده عشان هقفل بيه الجنبين، في الجنبين ما بقصش الخيط خالص، بدخل كده بفتح الحلقة دي بوسعها كده، وبعدي القطعة اللي انا اشتغلتها هي كده زي ما احنا شايفين، وعشان اثبت الشغل بتاعي ما يفكش مني. وهنا كمان عشان بعد ما اقفل واعمل البطانة واجي اقفل بالخيط اللي انا كنت شغالة بيه ده، وما اقعدش اقصقص خيط كتير. بس كده انا ثبت الخيط هنا وهنا، وعندي القطعتين بتوع الجنب بتوعي. هنبدأ نجيب البطانة ونشوف هنقصها ازاي. انا بجيب البطانة يا جماعة بحطها تحت القطعة اللي انا عملتها كده زي ما احنا شايفين، وببدأ اقص مقاس القطعة بالظبط، ما بزودش عن كده لان انا هتني منها جزء مع الخياطة. هقص كده زي ما احنا شايفين، وبعدين بلف الجنب التاني وبقص الجنب التاني كده. طبعا لو في اي زيادة معايا طلعت معايا في القص بتنيها جوه الشغل وانا بخيط كده. انا خلاص قصيت القطعة اللي هي الطويلة البطانة بتاعتها زي ما احنا شايفين كده، وهعمل الجناب كمان بنفس الطريقة. في الجناب يا جماعة انا كان عندي بواقي برضو من البطانة من الاستعمال اللي قبل كده، بجيب برضو كده وبقص مقاس الجنب زي ما احنا شايفين كده، وكل الزيادة دي هدريها في الشغل مع الخياطة. يبقى انا كده قصيت البطانة بتاعتي زي ما احنا شايفين كده. هنجيب ابرة خياطة عادية وخيط اسود ونشوف هنخيطها ازاي. انا جبت يا جماعة الابرة اهيت، ابرة الخياطة والخيط الاسود. هشيل الجناب دي على جنب كده، وهنجيب القطعة الكبيرة الاول. انا قلت لكم ان انا هحط القفل، هعمل القلاب الجزء اللي هو كان فيه خيط البداية اللي هو فيه سلسلة البداية ده. فانا هبدأ خياطة من الجزء التاني اللي هيبقى تحت القلاب. هبدأ كده من الزاوية دي كده، وهخيط الثلاث جناب، الجنب ده كده والجنب ده كده اللي هيبقى قلاب الشنطة والجنب ده، وهسيب الجنب اللي هو هيبقى تحت القلاب وانا هقول لكم ليه. فانا بقلب كده وبظبط القماشة بتاعتي او البطانة زي ما احنا شايفين كده. بخلي غرزة الحشو اللي انا هقفل فيها الجناب بعد كده زي ما هنشوف مع بعض، وببدأ اسرج بقى او بخيط الخياطة السحرية. المهم الغرزة معايا تكون شكلها حلو ونظيفة. ببدأ كده بدخل الإبرة من تحت عشان العقدة بتاعة الخيط ما تبانش، وبداريها كده، وببدأ كده بسيب يا دوبك كده غرزة الحشو اللي أنا هدخل فيها بالإبرة، وخيط بعد كده بمنزلقة زي ما هنشوف مع بعض. وبدخل بقى بخيط خياطة نظيفة كده وشكلها حلو، وما بشدش ايدي في الإبرة في الخياطة عشان الخياطة ما تتشدش معايا وتكلكع زي ما احنا شايفين كده اهي. برجع ادخل من الغرزة اللي انا خلصتها
واطلع من بعد الخيط. يعني انا الخيط عندي طلع من هنا كده، خيط طالع من هنا، فبدخل اللي قبليه الغرزة اللي خلصت وبطلع من بعديه عشان تبقى الخياطة بتاعتي شكلها حلو كده شبه خياطة المكنة بالظبط زي ما احنا شايفين كده. فانا هكمل بقى زي ما قلت لكم الثلاث اضلاع دول، الضلع الطويل ده والضلع اللي هو هيبقى قلاب الشنطة، وارجع بالضلع التاني اللي هو الطويل، وهسيب الضلع اللي هو هيبقى تحت القلاب ده اللي هيتركب فيه القطعة التانية من القفل اللي تحت، القطعة بتاعة القفل اللي بتبقى تحت. هخلص خياطة وهخيط الجناب كمان ونرجع نشوف هنكمل ازاي. انا كده خيطت يا جماعة البطانة على القطعة الكبيرة بتاعتي. بدأت من هنا كده زي ما اتفقت معاكم ومشيت كده، وبعدين رجعت كده تاني وصلت للزاوية دي، والابره معايا مش هقص الخيط وهسيبه دلوقتي، وبسيب الجنب ده اللي انا قلت لكم هسيبه مش هخيطه دلوقتي خالص. ده الجنب اللي انا هحط فيه القطعه اللي بتاعه القفل اللي تحت. بس انا كان ممكن احط اللي اركبها قبل البطانه، مش هينفع، ممكن المكان يخلف معايا، فعشان يبقى المكان مظبوط بالظبط بسيب الفتحه دي كده زي ما احنا شايفين، وبعدين بركبها في الاخر بعد ما بظبط مقاساتي وبعد ما اركب الجناب، بعد ما بخيط الجناب. فانا هجيب كده الجزء بتاع قلاب الشنطه وبعد الغرز بتاعتي، بعد الغرز كده انا عندي 26 غرزة تمام، وبحط القفل بركبه في النص كده، بفتح كده بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يبقى 11 و11 يبقى 22، هيتبقى عندي 4 غرز في النص، فبحط فيهم القفل كده زي ما احنا شايفين. بعد كده ركبت الجزء ده زي ما انتم شايفين كده، ده القلاب بتاع الشنطة خلاص معايا تمام جاهز. بعد كده هقفل الجناب، اعمل البطانة برضو بتاعتها، وبعد كده هركب الجناب وهخيطها معاكم منزلقة بإبرة الكروشيه زي ما نشوف مع بعض. والجزء بتاع القفل ده زي ما قلت لكم هسيبه للاخر خالص عشان اظبط المكان بتاعه بعد ما اخيط الجناب بتاعت الشنطة. طبعا انت لو عايزة تحطي جيب للشنطة هنا بتقصي برضو قماشة كده، انا ان شاء الله هحط لها جيب برضو، بتيجي على الجزء اللي هو هيبقى ظهر الشنطة برضو بتعملي معاينة كده بالقطعة بتاعتك كده زي ما انت شايفة، وتحطي الجيب اسفة في المكان اللي انت عايزاه هنا كده في ظهر الشنطة، وبتخيطي الجيب اللي انت عايزاه قبل ما بتقفلي الشنطة خالص. فانا ان شاء الله هحط لها جيب برضو، فانا هظبط كده هخيط الجيب وهخيط البطانة بتاعت الجناب ونرجع نشوف هنقفل الجناب مع بعض ازاي. انا كده خلاص زي ما انتم شايفين كده خلصت البطانة كلها، ركبت البطانة بتاعت الجناب وعملت جيب للشنطة كمان اهو. طبعا انت زي ما انت حابة، عايزة تعملي جيب صغير عايزة تعملي جيب كبير زي ما انت عايزة. انا بس نسيت اقول لكم طول الجنب كام سنتي وعرضه. الطول بتاع الجنب يا جماعة 12 سنتي بالظبط زي ما احنا شايفين كده، والعرض بتاعه 7 سنتي تمام او 6 سنتي ونص. طبعا الجناب مقاساتها برضو زي ما انت عايزة تعرضي عن كده او تطولي زي ما انت عايزة. دلوقتي انا قلت لكم ان عدد الغرز في الجنب 31 غرزة، غرز الحشو اللي انا عملتها دي اللي انا هخيط عليها مع القطعة الكبيرة. فانا علمت هنا من كل جنب حطيت علامة، عديت 31 غرزة وحطيت علامة، و31 غرزة وحطيت علامة عشان هنبدأ نخيط الجناب مع بعض. دي الفتحة اللي انا قلت لكم هسيبها عشان اركب فيها الجزء التاني من القفل بعد ما نخلص عشان يبقى مظبوط معايا اكتر. هنبدأ بقى نجيب اي جنب من الجناب بتاعت الشنطة عشان نخيطها. اول جنب ده معايا انا كنت عديت الجنب بعد ما خلصته، عديته من الحلقة اخر حلقة على الابرة عشان اقفل القفلة دي. فانا باجي كده على الفتلة من هنا كده وبسحبها بس سحبة صغيرة كده عشان اعمل حلقة كده زي ما احنا شايفين عشان اخيط بيها. فبجيب الجنب ده وببدأ من هنا كده، انا هخيط بمنزلقة بالابرة رقم 5 اللي انا اشتغلت بيها. انت ممكن تكبري الابرة شوية عشان غرزة المنزلقة ما تبقاش شادة الجناب بتاعت الشنطة معاكي، او ممكن تريحي ايدك في نفس مقاس الابرة. فانا هخيط بنفس مقاس الابرة بس هريح ايدي شوية. بجيب كده القطعة بحطها كده القطعة بتاعت الجنب، وباخد الحلقة اللي انا شدتها دي وبعديها من فوق كده، من فوق من على القطعة الكبيرة، وبدخل بيها في اول غرزة، وبعدين بعدي على اول غرزة برضو في الجنب زي ما احنا شايفين كده. هخيط راس الغرزة دي مع راس الغرزة دي، بدخل تحت راس الغرزتين تحت حرف الفي هنا وتحت حرف الفي هنا، كل غرزتين قصاد بعض، وبسحب الخيط وبخيط بمنزلقة زي ما احنا شايفين كده. ادي الغرزة التانية والغرزة التانية اللي قصادها، وبسحب الخيط وبقفل بمنزلقة. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اخيط 31 غرزة اللي احنا معلمينهم اهو، غرزتين قصاد بعض، بسحب وبخيط
بقفل بمنزلقة، والغرزتين اللي بعد كده قصاد بعض برضو، وبسحب الخيط وبقفل بمنزلقة زي ما احنا شايفين. هيبقى الشكل عندي كده. انا هوقف كده وهوريكم الجنب التاني هبدأه ازاي. انا كده هستمر لحد ما اوصل لحد العلامة الصفرا دي. يبقى انا كده خيطت الجنب كله. ده الجنب ده بدأناه من هنا. الجنب التاني هبدأه من هنا كده، من عند العلامة الزرقاء دي. بجيب برضو نفس القطعة بتاعة الجنب وبسحب كده، بعمل حلقة زي ما احنا شايفين كده عشان ابدأ اخيط فيها. بشيل العلامة اللي هنا اللي هي في الغرزة رقم 31، وبسحب الحلقة من الغرزة رقم 32 كده. سحبت الحلقة من الغرزة رقم 32. بعد كده برجع للغرزة 31 وبدخل برضو ابرتي تحت الغرزتين كده زي ما احنا شايفين تحت حرف الفي، وبسحب وبعمل منزلقة. بستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر الجنب كده. انا دخلت الحلقة من الغرزة رقم 32 عشان ابدأ خياطة على طول في العدد بتاعي، والعدد بتاعي يبقى مظبوط. هستمر كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل لهنا كده. يبقى كده الجنب ده اتخيط معايا، وبعدين الجنب ده برضه هخيطه لحد ما اوصل للعلامة الصفرا كده. يبقى كده خيطت الجنبين. هكمل كده وارجع لكم نشوف هنكمل مع بعض ازاي. انا كده خلصت يا جماعة خياطة الجنبين زي ما احنا شايفين كده. ده الجنب اللي على اليمين اللي على يميني انا، وده الجنب اللي على الشمال اللي عند العلامة الصفرا. هبدأ اقص الخيوط بتاعتي على مسافة كده. هقص الجنب التاني كمان. بعمل حسابي يعني 20 سنتي كده مثلا عشان اظبط برضو الخياطة بتاعتي. تمام. باجي هنا كده في الجنب ده وبعدي كده الخيط من الحلقة وبعديه فوق كده على القطعة زي ما عملت هنا في اول غرزة. عديتها من فوق عشان يبقى الشغل بتاعي كله زي بعضه. وهبدأ ادخل بقى بإبرة التنظيف وانضف جوه. وهاجي هنا كده بشيل العلامة الصفراء وبسحب برضو الحلقة بتاعتي من الغرزة رقم 32 زي ما بدأت في الجنب التاني. من الغرزة رقم 32 بسحب الحلقة اللي كانت على الإبرة دي بدخلها جوه، وبعدين بسحب منها الخيط الأخير ده زي ما احنا شايفين كده عشان تبقى الجناب بتاعتي زي بعضها بالظبط في التقفيل. شايفين يا جماعة شكلها جميل جدا، ولسه لما نقفلها كمان شكلها جميل جدا كده. انا هقدر احدد بقى مكان القطعة التانية من القفل كده بسهولة يعني. فانا هحدد كده اشوف المقاس المظبوط بتاعها فين. بحدد كده اشوف هقفل الجناب بتاعت الشنطة بتاعتي. الطريقة دي يا جماعة اسهل طريقة ان انت تحددي المكان بتاع القفل بالظبط، لان انت لو حطيتيه الاول وخيطتي البطانة ممكن يخلف معاكي المكان زي ما قلتلك وترجعي تفكي البطانة تاني. فاحنا كده الوضع سهل برضو بالنسبة لنا. الفتحة اهي اللي هي بتاعت البطانة اللي احنا سيبناها. هجيب الدعامة بتاعت القفل من جوه واحطها ونشوف هنركبه ازاي. كل قفل يا جماعة بيبقى له قطعة زي دي كده بتتحط جوه عشان يعدي فيها التلات الرجول بتاعت القفل اللي هما اللي ورا دول. تمام. فانا هظبط كده وهركب القفل بتاعي. بعدي كده وهركب ونرجع نشوف الشكل بعد ما نركب القفل عامل ازاي. ده يا جماعة شكل الشنطة بعد ما ركبت لها القفل زي ما احنا شايفين كده. شكلها جميل جدا، يا رب تعجبكم. ده الجنب بتاعها وده الجنب التاني من الشنطة من فوق، وده ظهر الشنطة. تمام. فاضل كده هنعمل ايه؟ بفتح الشنطة كده وعندي اطراف الخيط اللي انا خلصت بيها. عندي الجنب ده كده بلضم ابرة التنظيف وبنضفه هنا في الشنطة قبل ما اخيط البطانة الجزء الباقي. وعندي الجزء اللي ورا ده الخيط اللي ورا في الجنب التاني انا لضمته في ابرة التنظيف، وهبدأ اعديه كده من تحت البطانة بطريقة كده ما يبانش. بعدي بطلعه بره كده، وبعدين ببدأ ارجعه تاني من تحت غرز الحشو من تحت البطانة كده عشان اوصله الشنطة من قدام عشان اداريه تحت البطانة قبل ما اخيطها. ببدأ اشد كده وبعدين بدخله من نفس الغرزة تاني واعدي كده كمان غرزتين.
وبعدين بدخله من نفس الغرزة تاني واعدي كده لحد ما اوصل للجزء بتاع الشنطة اللي قدام ده، بحيث ان هو ما يبانش معايا، وفي نفس الوقت الاقي مكان انضفه فيه. بعد كده بطلعه من هنا كده وبدخله في الشنطة من جوه زي ما احنا شايفين كده. عندي الجزء ده اللي انا لسه مخيطتوش هنضفه، وعندي الخيط ده هنضفه برضو هنا في الجنب ده اللي انا لسه مخيطتش فيه البطانة، وعندي خيط البطانة اهو. فاكرين قلت لكم مش هقصه، الخيط والابرة لسه زي ما هما، ما قصيتهمش. بعد ما انضف الخيط ده والخيط ده هبدأ اخيط الجزء اللي باقي من البطانة بتني كده، وبخيط عادي خالص. تمام، فانا هخلص تنظيف الخيوط ديت واخيط البطانة ونرجع نشوف هنكمل ازاي. انا كده خلاص يا جماعة ركبت البطانة خلصتها زي ما احنا شايفين كده. قلب الشنطة من جوه اهو خلاص تمام كده. كده الشنطة من جوه خلصت خالص. فاضل كده هنركب السلسلة او الايد بتاعة الشنطة. انا عندي جبت السلسلة حطيتها في الحلقتين الصغيرين دول سهلة الفتح، وعندي الجناب بتاعة الشنطة كل جنب كان 5 غرز حشو. بسيب هنا غرزتين وبسيب غرزتين، وبدخل الحلقة في الغرزة اللي في النص كده تحت غرز الحشو كده زي ما احنا شايفين. انا هركبها بالطول كده، طبعا انت تقدري تركبيها بالعرض حسب ما انت عايزة. وباجي على الجنب التاني كمان عندي برضو بسيب غرزتين وغرزتين، وبدخل في الغرزة اللي في النص في نص ال5 كده. ركبت الحلقات خلاص، وبقت الشنطة عندي كده خلاص تمام. طبعا انت لو عايزاها زي الشنطة الحمراء اللي في الصورة اللي في اول الفيديو بالظبط، فهي دي زي الشنطة الحمراء بالظبط، مفيش اي اختلاف خالص زي ما شوفنا الطريقة مع بعض كده. بس انا حابة ازود لها كمان حاجة بسيطة هتخلي شكلها احلى. حاجة بسيطة وسهلة جدا. لو انتوا حابين تزودوا الحاجة دي معايا هاتوا الخيط والابرة وتعالوا نشوف هنعمل لها ايه تاني. انا هعمل لها يا جماعة ايد صغيرة كده هتخلي شكلها جميل جدا وتخلي شكلها احلى من كده بكتير. طبعا لو عجبتكم هتعملوها، ما عجبتكمش وعايزين تسيبوها على الشكل ده مفيش مشكلة حسب ما انتوا عايزين. هبدأ اعمل عقدة بداية وهشتغل 25 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4. هكمل كده 25 سلسلة وارجع لكم. انا كده اشتغلت 25 سلسلة، برتفع سلسلة كمان وبرجع على تاني غرزة ارتفاع غرزة الحشو. السلسلة دي ارتفاع غرزة الحشو زي ما احنا عارفين. برجع على تاني غرزة بشتغل غرز حشو على 25 سلسلة، بشتغل عليهم 25 غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. هستمر كده لحد ما اوصل لاول غرزة سلسلة انا اشتغلتها ونرجع نكمل مع بعض. انا كده اشتغلت 25 غرزة حشو على 25 سلسلة زي ما احنا شايفين. ببدأ ارتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بلف الشغل بتاعي وببدأ اشتغل على كل غرزة غرز حشو برضو. انا اشتغلت يا جماعة معاكم سطر من غرز الحشو، هشتغل كمان 5 سطور عشان يبقوا عندي 6 سطور. هشتغل 5 سطور من غرز الحشو كمان على السطر اللي انا اشتغلته ده عشان يبقوا 6، ونرجع نشوف هنكمل ازاي. انا اشتغلت كده 6 سطور من غرز الحشو زي ما احنا شايفين كده. طبعا انت اعملي الطول اللي انت عايزاه حسب ما انت عايزه اقل من كده او اكتر من كده زي ما انت عايزه. هقول لكم برضو المقاسات بتاعتها كام سنتي. هجيب المزوره. الطول بتاع الايد يا جماعه اللي انا اشتغلتها 25 سنتي بالظبط، والعرض 6 سنتي بالظبط. طبعا الاطوال والطول والعرض زي ما انت عايزه حسب المقاسات اللي انت عايزاها. انا عندي ده وش الشغل اللي هما ال3 سطور العريضه دول. كل سطر من ال3 عباره عن سطرين، سطر رايح وسطر جاي، يبقى 2 في 3 ب6. يبقى انا بقفل كده واخلي ظهر الشغل جوه والوش ده بره ده. بقفل بمنزلقه السطرين مع بعض. باجي كده على اول غرزتين قصاد بعض بسحب خيط وبقفل بمنزلقه، وبقفل كل غرزتين مع بعض زي ما احنا شايفين كده. هكمل كده لحد الاخر ونرجع نشوف الشكل عامل ازاي. انا كده خلصت يا جماعه، بس شديت ايدي في الشغل شويه عشان تديني القوسه اللي احنا شايفينها دي. اشتغلت منزلقه عادي خالص. ببدا هقص الخيط بتاعي. طبعا انا هحط لها حلقتين سهله الفتح كمان زي ما نشوف مع بعض. انت لو هتخيطي الايد في الشنطه ما تقصيش الخيط بتاعك غير على مسافه عشان تعملي حساب الخياطه. هيبقى الشكل كده زي ما احنا شايفين كده. هيبقى شكلها كده. لو انت هتخيطيها بتعملي حسابك في الخيط قبل ما تقصيه عشان تخيطي بيه.
تمام زي ما احنا شايفين. انا هحط لها حلقتين سهلة الفتح بس مقاسهم كبير شوية عن الحلقات الصغيرة دي زي ما هنشوف مع بعض. هبدأ بس انضف الخيوط دي الاول، بسحب كده الخيط من الحلقة بتاعت اخر الشغل عندي، زي ما احنا شايفين كده، وهبدأ ألضم إبرة التنظيف وأنضف الخيط ده ونرجع نشوف هنركبها ازاي. انا كده نضفت الخيط يا جماعة زي ما احنا شايفين كده بقى شكل الايد. ممكن تخلي ده في الوش قدام او تخلي التاني، الاتنين شكلهم حلو. هبدأ اركب الحلقات بتاعتي، حلقتين كبار زي ما قلت لكم، اكبر من الحلقات اللي انا حطيت فيها سلسلة. بدخل كده في تاني غرزة فوق عشان تبقى محملة معايا شوية كده، وبدخل التانية كمان برضو في تاني غرزة. تمام بقى ده الشكل عندي. بجيب الشنطة بتاعتي وببدأ اركب الحلقات هنا كده في النص، بخلي مثلا هنا غرزتين بف وهنا غرزتين بف وبركبهم. تمام هركبهم كده وارجع اوريكم الشكل النهائي عامل ازاي للشنطة. ده يا جماعة شكل الشنطة النهائي بعد ما خلصنا. زي ما انتم شايفين كده شكلها جميل جدا. يا رب تكون عجبتكم، وخفيفة جدا في الوزن. اخدت اقل من نص كيلو خيط مكرمية. طبعا انت لو هتصغري الحجم هتاخد اقل من كده، ولو هتكبري هتاخد اكتر. تمام. وده شكلها من جوه كمان الجيب. اتمنى يا رب تكون الشنطة عجبتكم ويكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا شير ولايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان تتابعوني وعشان يوصلكم كل فيديو جديد انا بعمله. وما تنسوش تدعموني كمان بالتعليقات بتاعتكم، ولو في اي اسئلة ممكن تكتبوا لي كمان في التعليقات. وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.